Uh, these figures or diagrams show the stage of metabolism of nutrients. بروتينز بوليسكرايد اللي هو كربوهيدرات والليبيد على شكل ترايجليسرايد عندما يدخل بالعمليات الأيضية catabolic reactions. first stage اللي هي digestion and hydrolysis break down large molecule to smaller ones that enter the bloodstream. إذن بالبداية بالجي اي تي راح يتكسر البروتين ويعطيني امينو اسيد. البوليسكرايد راح يعطيني داي ومونو وداي سكرايد، والليبيد راح يعطيني جليسرول والفاتي اسيد. راح يدخل البلاستريم عن طريق الامتصاص، بالتالي ينتقل للتشيو، يتوزع التشيو. المرحلة الستيج سكند اللي هي المرحلة الثانية اللي هي degradation, further breakdown and some oxidation of monosaccharide to 2-3 carbon compounds اللي هي تصير فيها degradation. هنا أنا أشوفوا البوليساكرايد يعطيني جلوكوز، فركتوز، جالكتوز، يروح للجلايكوليسيس يعطيني جلوكوز. الجلوكوز بالجلايكوليسيس راح يعطيني بايروفيت. البايروفيت ممكن يدخل لي بالتي سي اي سايكل وينتج له اي تي بي و سي او 2 اتش 2 او وهيدروجين كارير مولكولز. ايضا الامينو اسيد راح تعطيني البروتين امينو اسيد، قسم من عندها راح يدخل عن طريق البايروفيت، يتحول للبايروفيت. قسم من عندها راح يتحول للاسيتايل كو اي، وقسم من عندها يروح للتي سي اي سايكل مثل اوكزالو اسيتيت، راح تي سي اي سايكل. وعن بعد ان يطرح مجموعه الامين لان اتش 4 وعلى شكل يوريا. هنا الليبيد ايضا راح يعطيني جليسرول والفاتي اسيد. الجليسرول ممكن يعطيني البايروفيت، والفاتي اسيد بالبيتا اوكسيديشن تعطيني الاسيتايل كو اي، وكلها وين تدخل داخل الميتوكوندريا. ليش؟ توفر الاكسجين، واحنا قلنا انه الميتوكوندريا هي بيوت الطاقه. الاكسيديشن اللي هي ثيرد ستيج اللي هي المرحله الاخيره اللي ممكن تكون of small molecules to CO2 H2O in the citric acid cycle and electron transport provide energy for ATP synthesis. إذا هنا الناد H والF الفاد H2 راح يدخلون بالإلكترون ترانسبورت تشين، وبالتالي راح يحولون ال ADP إلى ال ATP ويعطوني طاقة. هسه نجي للكربوهيدرات. الكربوهيدرات they have مثل ما أخذنا بالأس1 مقدمة على الكربوهيدرات. they have the formula اللي هي CH2O by N contain aldehyde group CHO and carbonyl groups and several OH groups اللي هي poly أو poly hydroxide group classified as mono. صنفها مثل mono مثل الجلوكوز، جالكتوز، فركتوز، والمانوز، والداي سكروز لاكتوز، والبوليسكرايد مثل الستارش أو السليلوز. constituted the major part of our diet. احنا نستخدمها بشكل عام دائما بالدايت مالتنا، كلها يحتوي على الكربوهيدرات. المونوسكرايد may be ترايوز، قد يكون ترايوز، بنتوز، خماسي، وهكسوسيس، سداسي or others. الترايوز مثل الجليسرالديهايد اللي هو يتكون من 3 ذرات كربون ويحتوي على 2 OH groups and aldehyde group. وجليسرالديهايد عندنا B وعندنا L، وقلنا مرة ال OH إذا كانت على الليفت هاند راح تكون L، وإذا كانت على الرايت هاند طبعا ال OH المرتبطة بذرة الكربون ما قبل الأخيرة راح تكون D. هنا داي هيدروكسي أسيتون، طبعا هاي كلها intermediate compounds from glycolysis. المانوز أو المونوسكرايد they have at least one asymmetric carbon atom. Accordingly, they are classified into D and L isomer. Okay? May contain 3, 4, 5, 6, 7, 8 or 9 carbon من هذه المونوسكرايد. form ring structure تكون على شكل حلقي. hydrophilic يكون
تحب الماء. ليش؟ لاحتوائها على OH. ممكن تكون عناصر هيدروجينية do not readily cross the cell membrane، مو تعبر بسهولة السيل ممبرين. لذلك الجلوكوز يحتاج كترانس باسبورت اللي هو الانسولين لدخل الجلوكوز داخل الخلية. إذا ماكو الانسولين راح يكون يرتفع السكر داخل الجسم، بالتالي يسبب لي هايبر جلايسيميا. maybe partially oxidized، ممكن جزئيا نشبهها، راح نسوي بها أكسدة need less أكسجين، تريد كمية قليلة من الأكسجين. هذا الرينج سايكل للسكريات. هنا السكر السداسي كون عندي شنو؟ كون عندي رينج تعامل مع ذرة الأكسجين. بالتالي هنا نشوف هذا ال OH، هذا نسميه ألفا لأن هي بمستوى البلين، سيمتريك بلين هنا ال OH، لذلك ألفا. والدي كانت ال OH ما قبل الأخير على الرايت هاند، فألفا دي جلوكوز رينج. هنا دي جلوكوز اللي هو هذا الأوبن تشين للجلوكوز. هنا السايكليك، هنا ال OH بيا موقع البيتا اللي هي خارج مستوى الجزيئة الأصلية. most important saccharide for human مثل من for example monohexosis اللي هي glucose fructose and galactose. الجلوكوز قلنا نستخدمه بالglycolysis يحرر لنا ال ATP. هنا نستخدمهم بأذر organelles، وبالايزومر راح نحولها للجلوكوز وبالتالي نستفاد من عندها. الدايسكرايد، المالتوز، اللاكتوز اند الفركتوز، سكروز. البوليسكرايد ستارش اند جلايكوجين، سوري انا سكروز مكان الفركتوز. ستيج 1 of carbohydrate metabolism. الخطوة الأولى بمن بعملية أيض الكربوهيدرات digestion and absorption. does start in the oral cavity الفم by salivary amylase واسطة الأميليز إنزيم الأميليز. continued in the duodenum by pancreatic amylase. عندنا اثنين نوعيتين من الأميليز، واحد بالسلايفري وواحد بالبنكرياتيك، واثنين يشتغلون على degradation of carbohydrate. completed in the duodenum and jejunum by the maltase اللي هنا الثنائي جاي من اسمه المالتوز كسبستريت، والإنزيم اسمه مالتيز، لاكتيز والأيزومالتيز من أيزومالتوز and others، سكريز. الابسوربشنز الامتصاص is carried out from the gut to the absorptive cells by active transport. هنا نحتاج من الاكتيف ترانسبورت. تعرفون الاكتيف ترانسبورت ايش يحتاج؟ يحتاج الى الاي تي بي اللي ممكن تتحرك. from the absorptive cells to another cell من خلية الى اخرى by facilitated بعملية diffusion المساهم which need glucose transporter G transporter 1 to 5. اذا عندنا اكثر من جلوكوز ترانسبورتر من الواحد الى الخمسة، وكل واحد راح يشتغل في مكان معين. اذا بالبداية من المن للتشو راح يكون او للخلايا راح يكون بالاكتيف ترانسبورت يحتاج طاقة، ومن بين خلية وخلية راح يكون بالفاسيليتد ديفيوجن اللي يحتاج فقط الى من جلوكوز ترانسبورتر من الواحد الى الخمسة. synthesis of these synthesis of some transporters is enhanced by insulin. إذن هذا بمن يزيد تصنيعهم. طبعا هو glucose transporter يعني على شكل بروتين تقريبا in muscles and adipose tissue. إذن يحتاج هذا الترانسبورتر تصنيعه لكي يقوم بنقل الجلوكوز بين السيلز يحتاج انسولين. وين هذا؟ وين يكون بالمصل and adipose tissue. الستيج 2 اللي هي carbohydrate metabolism start with glycolysis. تبدأ عندما يدخل الجلوكوز داخل الخلية راح يصير له كابتشر مصيدة. المصيدة مالته هي إضافة مجموعة الفوسفيت. إذا جلوكوز زائد ATP راح يكون جلوكوز 6 فوسفيت اللي هذا ايش تحتوي على أيونية، تكون المجموعة أيونية الفوسفيت. بالتالي ما تخلي الجلوكوز يخرج خارج الخلية.
إذا capture. It is characterized by turns reactions and cytosol تحدث و the functions of glycolysis is to produce energy ATP and provide cell with essential metabolites and particle trials. هسه شو خصيص السؤال هذا؟ إن دخل الجلوكوز داخل الخلية إضافة له ATP صار أكتف فور. إذا أنا ما أحتاج طاقة، ما عندي طاقة، يعني ما مسوي إكسرسايز، ما أريد يعني سليبينج، راح يخزن على شكل وين يروح؟ راح يخزن على شكل جلايكوجين سواء بالمصل أو بالليفر أو بالأدر تشو. لكن أنا محتاج طاقة اكسرسايز، هذا شو اسمه الجلوكوز المضاف له مجموعة فوسفيت راح يتحول بالجلايكوليسيس المن راح يتحول للبيروفيت. إذا أكو أكسجين راح يروح للميتوكوندريا وينطيني الأسيتايل كوي. إذا ماكو أكسجين وين راح يروح؟ راح يتحول لللاكتيك أسيد. وين هذا؟ قلنا بحالة الإكسرسايز بالمصل يتحول المن يتحول لللاكتيك أسيد بسبب إن اللاكتيك أسيدوز. This picture shows the pathways of enter the glucose inside the cell and reaction with ATP and converted to glucose 6-phosphate. إذا هنا الجلوكوز دخل بالهكسوكاينيز والجلوكوكاينيز. الجلوكوكاينيز انزيم الجلوكوكاينيز يكون specific to glucose but الهكسوكاينيز يكون unspecific، يعني يعمل على الجالكتوز، ممكن على الفركتوز، ممكن على أي سكريات سداسية راح إنه يعمل عليها الهكسوكاينيز. لكن الجلوكوكاينيز فقط يكون يعمل عليه من على الجلوكوز. إذا ضاف الاي تي بي تحول الى اي دي بي هنا داخل الخلية صار شوي، صار ايوني بعد ما يطلع ما يقدر يطلع من خارج الخلية. بالفوسفو جلوكوز ايزوميريز هذا الانزيم ايضا راح يحوله من جلوكوز 6 فوسفيت الى فركتوز 6 فوسفيتيز. بالفوسفو فركتوكاينيز هذا الانزيم حدد للسرعة ايضا اضافة اي تي بي راح يتحول لفركتوز 1 فوسفيت بز فركتوز 1 6 بز فوسفيت، اللي هذا ممكن يروح وين؟ فركتوز بز فوسفيت الدوليز سوري راح ينطيني داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت، وقلنا جليسرول الديهايد 3 فوسفيت اللي هذا انزيم الايزومريز راح يرجع لمن جليسرول الديهايد 3 فوسفيت. وهنا الناد اتش بلس راح ياخذ لنا هيدروجين ويحول لنا المركب الى 1 3 بس فوسفير جليسرايد. ايضا هذا فعل الانزيم ايضا راح يستهلك شنو؟ هنا استهلكنا اي تي بي. هنا راح يتحرر اول تحرر عندنا للاي تي بي. الاي تي بي راح يتحول للاي تي بي فوسفوجليسرايد كاينيز، وراح شنو؟ راح ينطيني هنا 2 فوسفيت جروب راح تتحرر وحده تبقى وحده. ايضا فوسفوجليسرايد ميوتيز راح يتحول من 3 الى 2 فوسفوجليسرايد اينوليز راح يحرر لنا مي، راح يعطينا فوسفو اينول بايروبيت اللي يحرر له ايضا شنو؟ يحرر له اي تي بي راح ينطيني شقد بايروبيت راح يعطي بايروبيت. اذا هنا نشوف هنا استهلكت اي تي بي وحده، ايضا هنا اي تي بي وحده، صار عندنا مجموع الاستهلاك 2. لكن هنا كل جزيئه صار عندي جزيئتين، كل جزيئه انطتني اي تي بي، فهنا النتيجه راح تكون عندي 4 اي تي بي. 4 ناقص 2 راح يكون المحصله النهائيه 2 اي تي بي تحررت لحد ما تكون عندي البايروبيت. طبعا اضافه الى شنو؟ اضافه الى الناد اللي قلنا احنا ينطي 2.5 الى 3 من الاي تي بي اذا راح وين؟ بالالكترون ترانسبورت تشين. glycolysis 3 of them are irreversible. 3 خطوات نعتبر غير عكسيه. 7 reversible 7 عكسيه. maybe aerobic قلنا or anaerobic. الايروبيك يدخل بالتي سي اي سايكل، الانيروبيك وين؟ قلنا بالمصل بحاله الاكسرسايز يتحول البايروفيت لللاكتيك اسيد. Conversion of glucose to glucose 6 phosphate is achieved by 2 enzymes، يا اما الجلوكوكاينيز الليفر والهكسوكاينيز وين موجود؟ بقيه الانسجه. Phosphorylation of glucose is important step due to
نعم الخطوات اللي ممكن تكون مهمة لفوسفوريليك جلوكوز. makes glucose anionic. أولا راح يخلي إنه يحمل شحنات سالبة. increase the reactivity of sugars. راح يكون أكثر فعالية. makes high energetic compounds. يجعله أكثر يعني طاقة. بالتالي هذه الخطوات اللي make as capture for glucose and prevent to return to blood. Insulin reduces glucose uptake in several tissue and particular muscles and adipose tissue. إذا الليفر ممكن إنه يحتاج انسولين قليل أو ما يحتاج انسولين لدخول الجلوكوز إليه، لكن المصل والأديبوز تشو بصورة عامة تحتاج إلى الانسولين. إذا ما في انسولين ما راح يدخل الجلوكوز لهذه المكانات. and other it could not be do so. الريد بلاد سيلز مثل ما قلنا سابقا، قلنا كريات الدم الحمراء ما تحتاج. the first site of ATP formation may be by past 1,3 bisphosphate glyceride is converted to 3 bisphosphate glyceride by BTG mutase، و 2-3 BPG can bind to hemoglobin يرتبط من الهيموغلوبين. هذا decreasing its affinity for oxygen. إذا هذا المركب راح يقلل لي من ارتباط الأكسجين للهيموغلوبين. هذا وين استفدنا؟ احنا قلنا جماعة الأنيميا يوصل الأكسجين كميات كلش قليلة. هذا المركب يزداد عندهم جماعة فقر الدم. ليش؟ على مود يقلل ارتباط الأكسجين بالهيموغلوبين من يوصل للتشيو، وبالتالي سرعة تحرر الأكسجين بالنسبة للتشيو. هاي واحد. أيضا بالهاي ألتيتيود إنه عندنا الهيموغلوبين جدا عالي، فأيضا نحتاج هذا المركب على مود شنو يتحرر عند الأكسجين بالتشيو ما يوصل للتشيو طبعا. and make it available to tissue in some circumstances, for example high altitude area. Control of glycolysis. شلون أسيطر على عملية التحلل؟ hexokinase is inhibited by glucose 6-phosphate. إذا كل ما تزداد كمية glucose 6-phosphate راح يصير inhibit هذا الإنزيم اللي هو hexokinase. Phosphofructose kinase is inhibited by citrate. إذا كل ما يزيد الستريت راح تقل شنو يصير عندي تثبيط لهذا الإنزيم and by normal cellular concentration of ATP. وأيضا ATP إذا طاقة عالية بعد ما أحتاج أضيف إنه فوسفات لهذا أو يشتغل هذا الإنزيم. negative allosteric factors and induced by 5 ويزداد عندنا 5 adenosine monophosphate positive allosteric factor. It is also regulated. أيضا ينظم هرمونالي in liver بواسطة الانسولين stimulate and glucagon inhibit. هذا راح يحفز لي الانسولين ويثبط لي الجلوكاجون. reactions 3 is the first reactions unique to glycolysis. الخطوة الثالثة هي الخطوة الوحيدة اللي تخص الجلايكوليسيس. it is known as the commuting step since it commits glucose to metabolism by glycolysis. The fructokinase is regulated by covalent modification. إذن راح يصير هنا ارتباط covalent modification تحوير تساهمي، يعني آثار تساهمية، بالتالي تمنع أو تضبط أو تنظم عمل هذا الإنزيم. thus phosphorylation deactivated this enzyme. إذا نضيف لمجموعة فوسفات وتكون بعصرة تساهمية راح تضبط لي الإنزيم الفوسفو كاينيز أو بايروفيت كاينيز بايروفيت كاينيز. since significance of lactate production. ما هي أهمية تحرير اللاكتيت؟ إذا عندي جلوكوز ينطيني بايروفيت. أوكي البايروفيت موجود الناد اتش باللاكتيت دي هيدروجينيز انزيم، طبعا هذا موجود هذا خالط بالمصل اوف هارت. ايضا ماركر للام اي راح يتحول اللاكتيت، ينتقل اللاكتيت يوصل الليفر اند هارت مصل سيركمستانس. راح شو يسوي؟ يتحول اللاكتيت الى بايروفيت بفعل نفس الانزيم. البايروفيت يا اما
CO2 أو glucose اللي يعاد تصنيعها مرة أخرى. Thank you for attention for this lecture.